السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناه ديالي. نتمنى تكونوا بالف خير يا رب. اليوم ان شاء الله جيت نصاوب معكم دي ميني تشيز برجر، غنصاوبوهم في ميزون لا بات والعماره ديالهم. دونك انا دابا اليوم غادي نبدا معكم بلا بات. دونك غنحتاجوا لهاد لا بات هذه 500 غرام هنايا ديال الدقيق يكون من نوعيه جيده. عندي هنايا 50 غرام ديال الزبده اللي درتها في هذا المقلاس باش غادي ندوبها، وعندي هنايا 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، هنايا معلقه كبيره ديال الخميره اللي هي هكذا حبيبات بهذا الشكل. غنحتاج كذلك الملح على حسب الذوق، وواحد البيضه اللي غادي نضربها، وهنايا عندي 150 مليلتر ديال الحليب ما يعادل واحد الكاس عامر هكذا ديال الحليب حتى الفم، وهنا عندي 120 مليلتر ديال الماء، كاس اللي هو ما عامرش، يعني كيبقى فيه واحد شي شويه بحال هكذايا ما عامرش سيتو. دونك هادشي اللي غادي نحتاجو بالنسبه لاباط ديالنا. وغادي ندير دابا غناخذ واحد شويه ديال الماء دافي غادي نديرو من فوق الخميره ديالي. دونك انا هنايا غادي ناخذ هنايا معكم واحد 3 ديال المعالق هكذا كبار ديال الماء اللي هو دافي. صافي انا دابا غادي نخليهم هنايا يختمروا ليا واحد هكذا 5 دقائق 10 دقائق، ونعاود نرجع معكم باش نبداو الوصفه. صافي هنايا الان من بعد ما ان الخميره ديالنا دابت لينا في الماء، غادي ناخذ لو بول ديالي، غادي نوضع فيه ديك الخميره 500 غرام ديال الدقيق، غنضيف ليها ديك معلقه كبيره ديال الخميره. غادي نقوم بالخلط شي شويه ديال العناصر ما بعضياتهم. هنا كيف ما كتشوفوا معايا فانا هنايا البيضه ديالي قربتها مع شويه ديال الملح، قياس الملح اللي غادي نحتاج. غادي نضيف السكر، غنضيف كذلك الزبده اللي هي ذوبتها، غنضيف هنايا عليهم البيضه مطربه، غنضيف الكاس ديال الحليب 150 مليلتر، وغادي نضيف الكاس ديال الماء ما عامرش 120 مليلتر. دابا غادي نقوم بالعجن ديال هذا الخليط، وغير غادي نجمع لابول ديالي مزيان، يعني غنجمع العجينه ديالي مزيان صافي، وغادي نحبس عليها وغادي نرجع معكم باش نفاصونيوها ونديروها سو فورم دو بول اللي غادي يكونوا هما لي برغر ديالنا. صافي هنايا انا من عجنت العجينه ديالي كتجيني بحال هكذا، كتجيني رطبه مزيانه. دونك دابا غادي بغيت نقول لكم بانه راه ملي كنت كنعجنها زدت ليها واحد 50 غرام ديال الدقيق، حيت جاتني شي شويه بدات كتلاصق. المهم الا زادتكم شويه كتلاصق بزيدوا لها شويه ديال الدقيق، سينون داك الكاس ديال الماء ما تزيدوهش كله، زيدوه شويه بشويه حتى كتساليو حتى كتعجنوا حتى كتجمع لكم مزيان. دونك دابا غادي نبدا هكذا نقادها سو فورم هكذا ديال دي بول. ناخذ العجينه ديالي، نحيدو هاد الدقيق الزايد، كناخذ العجينه ديالي بحال هكذا وكنقادها بهذا الشكل هكذا طولي. دابا غادي نبدا نقطعها على حساب لي برغر اللي بغيت ندير. انا هنايا بغيت ندير دي برغر يكونوا صغار، يعني ما غاديش نديرهم كبار، غندير شي وحدين اللي هما لابول ديالهم غتكون قد هكا، يعني هذا هو القياس ديال لابول اللي بغيت انا. هي مازال غادي تنفخ كومسا غادي تجيني برغر صغيورين. صافي انا هنايا من بعد ما كملت هاد الكويرات ديالي كيجيوني انا ها هما التقاده ديالهم، غنحاول نقرب لكم باش تشوفوا بان الحجم ديالهم كيكون فريمون صغيور، يعني ماشي كبار. ها نتوما راه على حسب يدي، يعني يلاه فيهم قد هكذا. مازال غادي يتنفخوا لينا واحد شي شويه، وغادي نديرهم دابا يخمروا ليا واحد نصف ساعه حتى لساعه على حسب الجو، يعني انا غنخليهم واحد 45 دقيقه بحال هكذا نشوفهم تنفخوا. وغادي نجيب واحد البيضه كامله غندير فيها شويه ديال الخل، وغادي ندهنهم من الفوق وندير لهم شويه ديال الزنجلان او شويه ديال البافو او شويه ديال
داك الحبوب الخشخاش او زرعه الكتان، او المهم غادي نديرو دوك الزرارع اللي بغينا من الفوق، وغادي ندخلهم للفران باش يطيبوا لينا من 30 دقيقه، من 15 دقيقه عفوا حتى 30 دقيقه، وصافي كيطيبوا لنا وكنخرجوهم مزيان وكنبقاو نعمروهم ديك صافي. هنايا من بعد ما احتملوا ليا دوك لي برغر ديالي كيف ما كتشوفوا راه ضاعف الحجم ديالهم. دابا غادي ناخذ هنايا واحد البيضه اللي زدت فيها شويه ديال الخل، وغادي نحركها مزيان وغادي نديرها من الفوق منهم، غندهنها كاملين، غندهنهم كاملين بهاد هاد البيضه كامله مع الخل. صافي دابا انا هنايا من بعد ما انني دهنتهم كاملين مزيان، فغادي نبقى نزين كل وحده مثلا بزريعه الكتان بحال هذا الشكل، شي وحدين غنزينهم هنايا بالحبه السوداء بهذا الشكل. صافي انا هما هنايا من بعد ما درت ليهم داك الزرارع هكذايا من الفوق، هنايا زرعه الكتان، كاين اللي درت ليهم هنايا الزنجلان، كاين اللي درت ليهم شويه ديال الابزار مهرس هكذايا طروفال شويه كبار، وهنايا درت لهم الحبه السوداء، كاين اللي درت لهم بحال هكذايا يعني هكذا كل ربيع هكذا فيه شويه. فمهم هادشي كيبقى اختياري. دونك انا دابا غادي ندخلهم للفران، غادي نخليهم يطيبوا ليا على درجه حراره 200 درجه، وغنخليهم يطيبوا لمده ما بين 15 دقيقه حتى ل 25 دقيقه، غيبداو يتحمروا ليا ويتنفخوا، يزيدوا يتنفخوا واحد شويه، وصافي غادي نخرجهم ونوريكم كيفاش كيجيو في الاخير. صافي هنايا من بعد ما دازت ليا نص ساعه على لي ميني برغر ديالي كيكونوا صافي طابوا ليا، خداو ليا واحد اللون اللي هو هكذايا محمر، كيجيو زويونين. انا هنا راه باقيين سخانين، غنحاول نوريهم لكم. فوالا هما كيكونوا رطبين، كيجيو هشاشين. ها هو البرجر ديالي كيفاش كيجيني صراحه زوين ورطب. انا نحاول نحل لكم وحده باش تشوفوهم من الداخل. ها هما هنايا، نحاول نقرب لكم باش تشوفوا بان فريمون كيجي لاباط ديالو هشيشه وطريه. صافي هاهما هنايا لي برغر ديالي من بعد ما كنخرجهم من الفران كيجيوني محمرين وكيجيوني غزالين كيف ما كتشوفوا معايا. كتشوفوا هنايا الداخل ديالهم، انا قطعت لكم هنايا وحده باش تشوفوا بان من الداخل ديالهم كيجيو رطبين. كتجي البابه ديالهم رطيبه فريمون بزاف. دابا غادي نخليهم هنايا يبردوا ليا، وغادي نمشي نقاد الحشوه ديالهم ونرجع معكم باش تشوفوا بان كيفاش باش غادي نعمرهم. صافي انا هنايا من بعد ما قادينا دوك لي ميني برغر ديالنا وطابوا لينا ولاو لينا صافي خليناهم على جنب. دابا غادي جبت هنايا الكفته ديالي درتها هكذا سو فورم دو ستيك اشي، يعني هكذايا ستيكات دايرين. دابا غادي ندير ليها شويه ديال الابزار. انا خلطت معاه هي شويه الملحه، يعني غادي ندير دابا شويه ديال الابزار هكذا من الفوق فوالا بهذا الشكل. صافي ودابا غادي ندخلهم للفران يطيبوا ليا. غندخلهم للفران على درجه حراره 200 درجه، وغادي نخليهم يطيبوا ليا واحد ربع ساعه. هما غيبداو يتكمشوا، انا درتهم هنا شي شويه هكا عراض باش هما ملي غيتكمشوا غيجوني على قدر ديال لي ميني برغر اللي عندي. غادي نحتاج ليهم دونك هاد الكفته بهاد الطريقه. غنحتاج كذلك هنايا الكورنيشون غادي نقطعوه على شكل دوائر، ونحتاج لهاد لو فرomاج ديال البرغر هذا اللي كيكون بحال هكذا هذا. وغنحتاج كذلك الكاتشب، مايونيز ولا موطارد. هادو من المكونات اللي غادي نديرو في البرغر ديالنا. انا غادي نرجع معكم باش ملي يوجد ان شاء الله نقدموا لكم نوريكم كيفاش كيجي. صافي هنايا ها هما لي ستيك ديالنا من بعد ما كيكونوا طابوا لنا في الفران. دابا كناخذ داك لو فرomاج كنديروا لهم هكذايا كل وحده كندير لها وحده من الفوق، كندير لهم بحال هذا الشكل، وغنعاود نردهم للفران غير يذوب ليا داك الفرomاج ديالنا غير واحد 5 دقائق بحال هكذا، وغنعاود نخرجهم من الفران ونبدا ندير المونتاج ديال لي برغر ديالنا. الان غادي ندخلهم للفران لمده ديال واحد 5 دقائق 4 دقائق 5 دقائق بحال هكذا، غير يذوب ليا هاد لو فرomاج ديالنا وغنخرجوهم دغيا.
صافي انا هنايا من بعد ما جبت لاسيت اللي غادي نحط فيها او الطبق التقديم ديالي، درت قطعت هاد لي برغر ديالي هكذا على جوج وحمرتهم هكذا من هاد الجهه، حمرتهم من هنا وحمرتهم هكذا هما نيت هنا. فعلى حسب اللي بغيتو تحمروهم بزاف زيدوا بحال هكذا، بغيتو هكذا، المهم نتوما حرين. دونك انا غادي نقاد هنايا هاد التشيز برغر فيت في. دونك غادي ندير غنحيد هادو كل غشا غنحيدو بوحدو فوالا باش غنخدم بالزربه. غادي ناخذ هنايا الكاتشب كنوضع واحد شويه هكا الوسط فوالا. كناخذ شويه ديال الكورنيشون واحد جوج هكا حتى 3 درونديلات. صافي هنايا انا غادي نحيد دابا داك الفرomاج ديالي او لو ستيك ديالي مع الفرomاج ديالو غنحيدو من لاطا وغادي نحطو هكذا من فوق كل برغر. دابا غادي نبدا ناخذ هكذا الجهه ديالي الفوقانيه غندير فيها هكا شويه ديال لا مايونيز وشويه ديال لا موطارد صافي. وغادي نسد لو برغر ديالي. نعاود معكم شويه مايونيز شويه موطارد صافي وكنسد. صافي لي برغر ديالنا كيجيونا على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. كيجيو صراحه بنانين وشهيين بزاف وفي نفس الوقت كيكونوا ساهلين. كنقدروا نقدموهم في الوصفات الرمضانيه ان شاء الله. وهذه فكره باش انهم ديروهم هكذا صغيورين كومسا كل واحد كيقدر ياخذ بزاف ديال الحوايج يذوقهم في المائده د رمضان بلا ما كياخذ غير حاجه وحده وصافي كيشبع منها وكيخلي الحوايج الاخرين. صافي الان كنكون وصلنا لاخر الفيديو ديالنا. لي برغر ديالنا كيجيونا على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. كيجيو صراحه شهيين وكيجيو غزالين وكيجيو صراحه بنانين. نتمنى ان الوصفه اليوم تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين الا كنتو مازال ما تابونيتوش وما تنساوش كذلك تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد وكذلك ديروا لي واحد جيم باش تشجعوني انني نحط لكم بزاف ديال الوصفات. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ومع وصفه جديده وشهيه طيبه للجميع.